السلام عليكم، معكم مرأة ناجحة. اليوم جبت لكم بيتزا carrée محبوبة الشعب الجزائري. هذه بنة الزمان، بيتزا تاع زمان. كاين يديرها ب les anchois، كاين يديرها simple. بسم الله. عندنا زوج حبات طوماطيش قطعتهم، عندنا رند du thym وطوماطيش والثوم وفلفل الكحل والملح، عندنا البصل، شوية ثوم، مغرفه سكر، مغرفه خميره. هذه العجينة. نبداو بسم الله. العجينة نديرو كاس حليب دافي ومغرفه سكر والخميره ونخلط مليح المكونات. بعد ما خلط نجيبو الفرينة، نبداو بالكاس ونزيدو شوية الملح. سمحولي جبت الملح. وهذا كاس ثاني. انا بعد ما لميتها بالفرينه جاوني 4 كيسان وربع. درت هذوك 3 مغارف تاع الزيت الزيتون. هذه هي طريقتي اللي نديرها تاع البيتزا، يا ندير الزبدة يا ندير زيت زيتون. انا درتها بزيت زيتون هكا ونخبط مليح. كما ندير شوية الزيت ندخل هذاك الزيت في العجينة. هذه هي، وتجي هذيك العجينة شوية تلصق وتجي طرية. هاي ليك، هذا هو القوام تاع البيتزا carrée تاع محبوبه الجماهير الجزائري. هاي ليك. هنايا واش نديرو la sauce؟ نديرو البصل مع شوية ثوم. بعد ما يدبان نزيد له قالت الطوماطيش، هي شوية الملح، شوية فلفل كحل. نزيدو du thym والقرا والزعتره، ونزيدو مغرفه طوماطيش على الباطا والثوم والملح فلفل كحل. هذا واش ندير، نخلط كلشي ونخلوهم يطيبوا بعقلهم. دوكا نروحو للعجينه. درت papier voilà وراني نحلها بيدي. بعد ما حليتها نجيب فرشيطه نثقبها كاع باش ما تنفخش معانا. هاي la sauce راهي واجدة. بسم الله. نخلوها حتى تبرد. هاي بعد ما كملتها درت لها زيتون، شبحتها، درت لها شوية معدنوس. هاي ليك، دخلتها الكوشة. هاي ليك الحمد لله طابت. بعد ما طابت نجيب زيت زيتون، ندير من الفوق زيت زيتون voilà باش نزيد لها بنه على بنه. وهي سخونة زيدوا لها زيت زيتون، تعرفي واحد البنه واحد الريحة اللي تجي ما شاء الله، وبنينه وطريه. شهيتكم في الجنة. ما تنساوش ال like والتعليق، وما تنساوش تضغطوا على الجرس التنبيه. شهيتكم في الجنة، مع السلامة. شكرا لكم جميع اللي شاهدت لي الفيديو، شكرا لكم، بارك الله فيكم، مع السلامة. نخليكم في امان الله. سلام. مع السلامة.